هاي منيرة، لمتى بتمين قاعدة كذي؟ عمري كله يا محمد بتم كذي. لا حول ولا قوة إلا بالله. العم يوسف ما راح ننساه، بس أنا خايف عليك وقاعد أحاتيك. أنت هم وراك مسؤوليات، الشركة، حياتي يا منيرة ما راح توقف. أنا أمي ماتت وأبوي مات، الله يرحمهم. كلنا بنموت وبنلحقهم، هذه الدنيا. أدري يا محمد، بس أنا اللي فقدته مو إنسان عادي. أنا فقدت أبوي، أبوي اللي رباني، أبوي اللي كان يخاف علي حتى من نسمة الهواء، أبوي اللي ما رضى يتزوج ويجيب مرت أبو تلعوزني وتأذيني. شلون تبيني أنسى وأنا أشوف زولة بزوايا هالبيت؟ ما أقدر يا محمد، ما أقدر. ما ألومك، الله يلوم اللي يلومك، بس صدقيني يا منيرة قاعد أحاتيك. أحب أشوفك كذي. قومي قومي، خلنا ناكل لنا لقمة، أنا ميت من اليوع. روح أنت أكل، أنا ما فيني، ما أقدر. لا والله ما أروح آكل ولا أخليك وأنتي بهالحالة.